السلام عليكم الإخوان، كي دايرين بخير؟ كي داز نهاركم؟ كي داز صيامكم؟ كلشي بخير وعلى خير. اليوم الإخوان جينا نكملوا معكم القصة ديالنا، واللي وصلنا في الجزء ديالها التاسع، وهذا الجزء التاسع ما قبل الأخير. القصة في 10 ديال الأجزاء، واليوم الجزء التاسع ديالنا. المهم، مشيت قاصد واحد الجماعة نسولهم شنو كاين، لقيتهم واصلهم الخبر ديال أشرف. شي واحد ساكن حداه شافو من كان خوه وباه جايبينه للدار وهو في ديك الحالة. وفي المغرب ديالها غير زوينه توصل نقز واحد خونا من هذيك الجماعه، قال لي داك الهبيل ديال صاحبك مالو؟ غير خرج ديك الكلمه ديال الهبيل من فمو وانا نشنق عليه وقجيته، حكمته مزيان وتجمع علينا بنادم. هو رجع داك الصوت تاني كيهضر ليا في ودني وكيقول لي قتلو راه عايرك، قتلو اصاحبي قتلو. الولد عيني خرجوا، عاد انا فقت من ديك الحاله ديال العصب اللي كنت فيها وطلقت منه. قلت لبنادم فركتو علينا الجوقه، ومشيت للجريده ديال ليسي وكنشوف بنادم كيدير فيه دوك الشوفه ديال التعجب، والبنات كيوشوشوه. يوسف هو وصاحبو راهم تسطاو. المهم دخلنا للقسم، كان عندنا السيونس كلشي مبعد مني، خلوني مريح في الصف غير بوحدي. ما عرفتش علاش، واش خايفين مني ولا غير شقات ليهم عليا. اصلا ما عنديش مع بنادم بزاف، كان عندي غير واحد ودابا راه خسرته، ما بقيتش مسوق لك حل الراس من غيره. دازت هذيك الساعتين وخرجنا قصاد الدار، ما دويت حتى مع شي واحد. دخلت لبيتي وعيطت على الوالده ديال اشرف، سولتها عليه. قالت لي راه ديناه للسبيطار، خيطنا عليه يديه، وبدا كيغوت بشي هضره ما مفهوماش. دينا عنده واحد الطبيب ديال الحماق وعطاه شي دواء، وقال لنا بلي من الاحسن يبقى غير في الدار وما يخرج. بديت كنسمع الصوت ديال البكا ديالها في التليفون، قلت ليها الله يدير لي فيها الخير. وهنا سالت حياة اشرف العاديه، حيت ولا هبيل، ولا كيهرب ليهم من الدار، وكل ليله كيمشيو يجيبوه من المول، وديما مشرط يديه. وهذا الشيء بسبب يوسف اللي كان عايش حياة عادية بحال أي واحد طبيعي، وبسبب قلة العقل ديالو ضيع حياة أقرب واحد ليه، واللي هو خوه وصاحبه أشرف. وهذا الشيء مازال ما سالاش. الوطني بشوية بشوية بدا كيقرب، وانا غير داير الخاطر للدار وصافي. مرة كنراجع شوية، وفي هاد الشهر حالتي زادت صعابت، وليت كنطيح بزاف وليت كنخاف من الملح بزاف، ما عرفتش علاش. وكل ليله كنشوف نفس الحلم اللي كان كيشوفه اشراف. بنادم حتى هو ما بقاش كيهضر معايا، وحتى الوالد اللي من لحمه ودمه مل مني. واحد النهار سمعتو قال لوالدها كون غير ماتو هنانا منه. ملي سمعتو قالها مكرهتش نيت الموت تجي وديني، ولكن حتى هي تخاصمت معايا. الوطني غادي وكيقرب، بقات ليه سيمانه وانا داير هضرة اشراف بين عينيا، حيت كان قال لي بلي غنقتلوه نهار قبل الوطني. واخا ما تيقتوش داك النهار، ولكن هذا الشيء اللي عشتو خلاني نولي نثيق بهذا الشيء. بنادم مخلوع من الامتحان وانا مخلوع من حاجه اخرى. من السيمانه ولا 3 ايام، من سيمانه ولا 3 ايام، ومن 3 ايام ولا يومين، ومن يومين ولا نهار. وصل النهار قبل الوطني وحاس باللي شي حاجه غادا توقع. هاد النهار وصونا باش ما نحلو حتى شي كتاب، باش ما نتفلاشوش وتنسى كل شيء. ما خرجتش من بيتي داك النهار حتى ل7 ديال العشيه. مشيت للبحر وتقابلت معاه ونسيت راسي ونسيت المشاكل. شفت الساعه لقيتها 9، بديت راجع في حالاتي ودزت من واحد الدرب باش نوصل بالزربه. شديت الطريق وانا نسمع واحد الصوت ما غريبش عليا، قال لي يا يوسف يوسف. تلفت وانا نلقاه، وانا نلقى اشراف. شدتني الخلعه وتمنيت داك الحلم يكون غير كذوب، وتمنيت انني نموت اليوم. كنشوف في يدو شفت واحد الموس ما دوا معايا ما والو، وبدا جاي قاصدني كيجري. نخليوه هنا ان شاء الله، نكملوا في الجزء الاخر. تهلاو لي فراسكم.